المعبر إن شاء الله، على أمل إن شاء الله يبقى نلاقي الدور الجاي نسافر على طول إن شاء الله يا رب. قريت أنا في تنسيق المعابر قبل ما أجي في جروب معبر رفح، طلع اسمي في الكشوفات مرتين، واروح على المعبر مرتين ونروح على الفاضي. بعد ما دخلت المعبر ووصلت الجانب المصري، شفت القنصلية التركية بتستنانا وبتستقبلنا، فأنا عرفت إني أنا طالعة أتعالج في تركيا. ما كانوا يدخلوا ناس، حتى لما بدك تدخل شخص يدخل كنت لازم تعطي الأمن عشان يدخلك، عشان تدفع ال $5000. كانت هي رسوم $5000 على الشخص البالغ، على الطفل 2500. هذا الجواز الفلسطيني. متعذبين في الوقت، يعني علاجي خلص يا بني، والله ما أنا قادر، والله بطلع وبنزل وأنا ما أنا شايف الدنيا، يعني لا تحاليل ولا حاجة ولا علاج الكيماوي زمان خلص.